نلتقي من جديد أيها الأصدقاء في فكرة جديدة: كيف نأخذ ما هو موجود في أوراق ملف العمل ونحفظها كPDF. لنلاحظ أنه لدينا الشيت الأول الذي يحتوي على أسماء أوراق العمل، الورقة الأولى، الورقة الثانية، وهما يتم حفظ صور في كل ورقة. هذا الجدول تم تنسيقه كجدول لأن البرمجة الموجودة التي سوف نأخذها تعالج الجدول. برمجة جميلة جدا، مهمتها أنها تأخذ ما هو موجود في هذه الملفات وتحولها إلى ملف PDF. لنطلب تنفيذ، نلاحظ وجود شريط هنا بشكل ثواني ليتم عملية الحفظ. لاحظ الشريط ظهر اختفى. لكي نتابع ما تم حفظه نلاحظ هذا هو الملف الذي نحن نعمل به، هذا هو الPDF الذي تم حفظه. فإذا هذا الPDF يعالج فكرة، ألا وهي أنها تعرض ما موجود في الملفات. لاحظ هذه الصفحة الأولى من 4، هذه الصفحة الثانية، الصفحة الثالثة، الصفحة الأسطر البرمجية التي تم التنفيذ من خلالها تعالج أفكار جميلة. المتغير الأول، ثم المتغير الثاني، والمتغير الثالث، والمتغير الرابع. لكي نعرف ما تم تنفيذه نقول أن الفايل نيم المتغير الأول يأخذ الامتداد الذي يحتوي هذا الملف الإكسل زائد له اسم الملف الPDF الذي يجب أن يتم الحفظ. فإذا الفكرة الثانية أو السطر الثاني هو إعطاء المتغير الثاني خاصية أنه يجب أن يذهب إلى الورقة شيت 1 ويأخذ اسم الجدول List Objects. نحن هذا الجدول الذي تم تسميته باسم MDR الموجود في شيت 1. نلاحظ هذا الجدول اسمه MDR وهو موجود في الأسماء. نلاحظ أسماء تم تعريف مجال اسمه MDR الذي يحتوي من شيت 1 من B2 إلى B5. هذه الأسطر البرمجية المهمة لأنها هي التي سوف تقارن مع البرمجة. إذن تم تعريف للمتغير أنه سوف يأخذ ما هو موجود في المجال. يبدأ السطر البرمجي الخاص بالمتغير الثالث الذي هو مصفوفة، ويقول أنا أخذ من رقم 1 إلى ما هو موجود في المتغير الثاني الذي يحتوي على مجال، وبذلك أعرف عدد الأسطر. وبما معناه المتغير CH يعرف أنه سوف يعمل 4 مرات لأنه يحتوي البرنامج على 4 ملفات. وتبدأ الحلقة الآن. الحلقة تقول أنا من R إلى 1 من R تساوي 1 إلى ما هو موجود في CH. فإذا بهذه الحالة عرفنا العدد الذي هو يحتويه CH. وهنا CH تكون R1 يعني CH الأول اذهب ووضعه القيمة في الداتا
وتبدأ الحلقة وتدور الحلقة إلى أن تنتهي ب4 مرات، ثم يؤخذ هذا السطر البرمجي الذي يقول ورقة العمل التي تحتوي على CH تحدد، وبهذا الأمر يتم تحديد الورقة من A إلى D. نلاحظ أن ال4 أوراق تم تحديدها لأنها هي التي تحتوي على CH. لماذا تم تحديد ال4 أوراق؟ تم تحديد 4 أوراق لأننا هنا بآخر سطر نطلب تفعيل الأوراق المفعلة اذهب واحفظها كملف PDF. لنجرب الأسطر البرمجية لكي يكون البرنامج سهل الانتباه. نحن الآن نستطيع عن طريق F5 أو F8 نطلب ال F5 ونلاحظ ما هي المتغيرات التي سوف تنتج. إذا أخذ المجال موجود فيه الملف، ثم هنا تم معرفة الأوراق. نلاحظ أنه تم معرفة الأوراق الذي يحتوي فيه ال MDR تم تسميته ومعرفته. الخطوة التالية ال CH فارغة لا تحتوي على بيانات، الآن سوف يتم تعبئتها عن طريق الفور يقول الآن نلاحظ في الخطوة الأولى التي أخذت CH R1 وضع حرف A، ثم وضع حرف B، ثم وضع حرف C. نلاحظ هنا العداد يتعد إلى 4. انتهت الحلقة. ننتقل الآن سوف نلاحظ تحديد الأوراق. تم تحديد ال4 أوراق، وهنا يتم إرسال الأمر لكي يتم حفظ الأوراق كملف PDF. انتهت البرمجة. أرجو أن تكون الأسطر البرمجية سهلة وأن تستفيدوا من هذه الميزات لأنها تقوي اللغة البرمجية التي تريدون أن تتعمقوا بها. شكرا لمتابعتكم. نلتقي غدا إن شاء الله في درس جديد.